يا معلم عبدو، الحنطة بالصيف غير الحنطة بالشتاء. نحن بنرشها وبنخزنها وبنغطيها مشان ما تنقطع. ايه بس عم تقطع راسنا بالسعر. سلامة راسك على راسي، عطمك ده. السلام عليكم. عليكم السلام. اهلين اهلين، تفضل تفضل. ايه سيدي، انا راح امشي. مع السلامة، وان شاء الله ما بتكون الا رضيان ومبسوط. ان شاء الله لنشوف. السلام عليكم. مع السلامة. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اهلين هادي، اهلين هادي، اهلين، تفضل تفضل. اهلا وسهلا، اهلين اهلين. شو بتحب نضيفك؟ اسمعني بالاول بعدين ضيفني. هات لنشوف. في تحت ايدي رزقة حلوة. لا اخي مالي مصلحة بالموضوع. اسمعني بالاول. اخي انت اسمعني بالاول. الوضع تغير، وشايف الوكالة كلها صارت الي من بابها لمحرابها، يعني لا عاد في عمي حاسبني ولا غير عمي، وهالتجارات المخوطرة كلها ما عاد الي مصلحة فيها. تجرة وحدة أحسن من شغل شهر أيمن أفندي. أخي الله الغني، مستورة والحمد لله. هلا هيك سكرتها؟ ما بكفي طالعتني هديك المرة صبي حمام، إيد من ورا وإيد من قدام. أخي عندك حنطة، شعير، عدس، أهلا وسهلا بسعر السوق وإلك سكر. غير هيك ما إلي مصلحة بنوب. شلون ما إلك مصلحة؟ هلا بدل ما تطيب لي خاطري بقرشين بتسكرها بوشي. لك فهم علي، شغل بالسلاح ما عاد فيه، وانت ما إلك عندي ولا قرش. عجبك عجبك، ما عجبك انطح راسك ب100 حيط. هلا هذا اللي طلع معك؟ لكن جاي بدك تخرب بيتي مو عرفان شلون؟ تشرب شاي؟ دايما شربنا من خيرك كثير ايمن افندي. اكلت حقي وما بدك تعوضني بتجرة تانية. شو هي اكلت حقي ما اكلت حقي؟ لك هذا حر مالي. انا لحمي مر ما بيتاكل وحقي ما راح اتركه. كنت بتعرف لك هادي مو ايمن اللي بياكل حق حدا، وحلك تعرفني. وانت كمان حلك تعرفني يا ايمن بيك. بخاطرك. مصطيجة، جيب لي الارجيله لهون. جاي اخرب بيتك مو عرفان شلون. بسيطة، افرجيك شلون رح اخرب بيتك. يلا يا ابني حرك حرك. مع السلامة. السلام عليكم. وعلى اهلين رسلان. ايمن يا فندي، والله زمان، والله زمان. مرحبا يا مرحبا. لك وينك يا زلمة؟ وين كل هاد؟ تفضلوا تفضلوا، شرفوا شرفوا. الله يزيدك، تفضل. لو سهلا. العمى بعيونه شو هالهاد؟ والله ما جاب لي سيرتك بنوم. انا وصيته ما يجيب لك سيري ابدا. ومن ايمتى عم تشتغل بالسلاح؟ يا سيدي من يوم ما تركنا تجارة الحنطة والشعير. عم قول وين اختفيت؟ عم تشتغل لحالك ولا معك شراكة؟ في مين يورثني؟ وهادي؟ هلا اتركنا من هادي، أنا جايك مشان بضاعة مكسور بحقها. أنا دفعت مصرياتي كاملين وهادي ما إله عندي ولا قرش. بعرف، لأنه ما حدا دفع مثلك، مشان هيك أنا جيت لعندك. بدي نكمل الشغل سوا، لا هادي ولا غير هادي، والنسبة اللي كنت تعطيه إياها بتضل لإلك، وليكك عين الله عليك عم تصرف بضاعة وما في أحلى من هيك. لك ليش ما اجيت لعندي من الأول؟ كنت مستني الفرصة المناسبة، لو كنت أعرف إنه فيك تصرف سلاح ما كنت بعت هادي لعندك بنوب. لا تطلع فيني هيك، هذا الشغل في رزقة كبيرة إلي وإلك. أنا عندي البضاعة وأنت عندك الوكالة والمصاري، ما في شيء راح يتغير. راح تجيك البضاعة بشوالات الحنطة وأنت بتصرفها، والشغل بيني وبينك وبس. أنت طلعت ورا هالتجرة لك رسلان؟ الحنطة والشعير ستر وغطاء، والسلاح هو اللي فيه الرزقة. أنا بعرف شو وجعك. وين مت؟ بدي آخذك على مطرح يروق لك مزاجك. خلي هالمطرح لبعدين، أنا مزاجي رايق أعود. من حجر شو طالع بالإيد.